السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة المباشرة سوف نقوم بتصحيح الفرض المنزلي وخصوصا تمارين المعلم في المستوى ومعادلة مستقيم. Exercice numéro 3. Dans un repère orthonormé, on considère les points A pour coordonnées 1 et 2 et B pour coordonnées -1 et 3 et C pour coordonnées 2 et 2. Première question, petit a, calculer BC. Petit b, déterminer les coordonnées du point K tel que le point A est milieu du segment KB. Deuxième question, montrer que la pente de la droite AB est -1 sur 2 et en déduire l'équation réduite. Troisième question, montrer que la droite delta d'équation Y égale -1 sur 2x plus 3 est parallèle à la droite AB, passant par le point H à port coordonnées 4 et 1. Quatrièmement, petit a, déterminer l'équation réduite de la droite D perpendiculaire à la droite AB en A. Petit b, en déduire que la droite D est la médiatrice du segment KB. السؤال الأول، أحسب بي سي. باش نحسبوا البي سي حنا الإحداثيات عندنا A B C، حنا طالبين لنا بي سي، إذا كنحتاجوا النقط B و C. دائما أنا نوصيكم ان يكون عندكم شي تمرين في المعلم المستوى في الإحداثيات، سيروا ديروا في ورقة الوسخ مثلا النقطة B ذات الإحداثيات ناقص 1 3 moins c'est bien l'abscisse, alors X de B. 3 c'est bien l'ordonnée, alors Y B. C 2 X C هذا Y C، باش منين جيت تعوض ما تخلطش ما بين l'abscisse و l'ordonnée. X B Y B في الورقة الوسخ. Pour la calcul d'une longueur BC شنو كنديروا لا راسين كاري. حنا بغينا بي سي، نبداو مثلا حنا بالنقطة سي. بالنسبة للترتيب في لوردر في لا لونغور ماشي مشكل، إما دير مثلا إكس سي موان إكس بي، إكس سي موان إكس بي، ولكن لو تو أو كاري الكل أس اثنان بلوس راه كنديرو زائد، راه ما كنديروش ناقص. عاود تاني كندوزو الأورطو، درنا إكس سي موان إكس بي غنديرو بدينا بالسي، إذا إيكغيك سي موان إيكغيك بي لو تو أو كاري. هذه هي الطريقة. ومن بعد نديرو التعويض، نعوضو إكس سي بلابسيس دو بوان سي، إكس بي بلابسيس دو بوان بي، وهكذا. إذا أون B c'est égal la racine carrée de XC moins XB le tout au carré plus YC moins YB le tout au carré. دابا التعويض. XC شحال كيساوي؟ قلنا هذا XC YC XB YB. XC كيساوي العدد 2 ناقص XB كيساوي ناقص 1. اتونسيون عدد سالي ديروا بين الأقواس. عاد نديروا لو تو او كاري بكل بساطة بلس Y C العدد 2 موان Y B هو العدد 3، إذا 2 ناقص 3 الكل أس 2. لا راسين كاري ديال 2 موان 1 إيكال 2 بلس 1 اللي كتعطينا 3، إذا 3 أو كاري بلس 2 موان 3 سي موان 1، ألوغ موان 1 لو تو أو كاري اللي كتعطي لينا لا راسين كاري 3 au carré كتعطي لنا هي 9، 3 fois 3 هي 9 moins 1 le tout au carré moins 1 multiplié par moins 1 égale un nombre positif égal à 1. alors 9 plus 1 شحال كتعطي لنا هي 10. إذا لا راسين كاري دو 10. إذا فوالا طريقة حساب une longueur. Voilà comment on calcule une longueur à partir des coordonnées des deux points. Déterminer les coordonnées du point K tel que le point A est milieu du segment KB، بمعنى حدد إحداثيات النقطة K بحيث النقطة A منتصف القطعة KB. حنا مثلا نسمو القطعة KB هي هذه لو سيغمون KB، راه قالوا A est le milieu du KB، يعني A منتصف القطعة، مثلا A هي هذه. إلا كانت A منتصف القطعة كابي، شنو هما الإحداثيات ديال النقطة أ؟ راه عطاو لينا الإحداثيات ديالها، ولكن الأصل ديالها بدلالة الأفصول ديال النقطة ك وأفصول النقطة بي شنو هي؟ مثلا ذات الإحداثيات ماذا؟ راه هي المنتصف ديال القطعة كابي. قلنا إلا عندنا مثلا نقطتين وعندنا واحد النقطة إ مثلا منتصف القطعة أ بي، راه إم ذات الإحداثيات إكس أ زائد إكس بي على 2، إيكغيك أ زائد إيكغيك بي على 2. في هذه الحالة عندنا أ منتصف القطعة كابي، بمعنى أن ذات الإحداثيات إكس ك
يعني الأفصول ديال ك زائد الأفصول ديال نقطة بي على 2. هذا بالنسبة للأفصول ديال نقطة أ بالنسبة للأورتوب إيكغيك ك زائد إيكغيك بي على 2. بهذه الطريقة غادي نخدمو. غنقولوا بأن إكس أ يعني الأفصول ديال نقطة أ كيساوي لنا إكس ك زائد إكس بي على 2. إيكغيك أ كيساوي إيكغيك ك زائد إيكغيك بي على 2. غنعوضو في التالي غادي نلقاو إكس ك وغادي نلقاو إيكغيك ك. A est milieu du segment KB, alors l'offsole XA, ça veut dire l'abscisse du point A égale XK plus XB sur 2, et l'ordonnée du point A YA égale YK plus YB sur 2 لأن النقطة A منتصف القطعة كاب. ودابا بكل بساطة XA شحال كيساوي؟ شنو هو l'abscisse du point A؟ هو هذا. حنا غادي نديرو هذاك الشيء بالعقل. XA YA XB YB اكس سي يكغيك سي. دائما كديروا هاد لا تكنيك في الوسخ باش ما تغلطوش. اكس ا هو العدد واحد، حط لي واحد هنايا تساوي اكس كا. راه ما كنعرفوش، بغينا لي كوردوني دو بوين كا، ما عارفينش اكس كا، اذا نحط اكس كا بلس اكس بي العدد ناقص واحد زائد ناقص واحد كتعطينا ناقص واحد، تقدر تحطها مباشره على ماذا؟ على 2. فوالا. ودابا كمل الخدمه. يكغيك ا لوردوني دو بوين ا ايكال ا 2. YK ما عارفينوش، حطو YB والعدد 3 الو بلس 3 سور 2. ودابا راه بحال كتحلوا شي معادله. عندنا واحد تساوي اكس كا ناقص واحد على 2. عندنا في المقام جوج، نضربوا واحد في جوج بحال غنضربوها هكذا، غنديروا هكذا الطريقه الثلاثيه. اذا واحد على واحد غنديروا واحد في جوج اللي كتساوي جوج، يعني بمعنى ان اكس كا ناقص واحد كتساوي جوج. اذا اكس كا شحال كتساوي؟ كتساوي 2. غنردو ناقص واحد للطرف الايمن غتولي زائد واحد اللي هي 3. هكذا هذه هي الطريقه. عاوتاني هذه اليمين 2 تساوي إيكغيك كا زائد 3. غنضربو البسط في المقام. 2 في 2 كتعطينا 4. اذا إيكغيك كا زائد 3 كتساوي 4. اذا إيكغيك كا شحال كتساوي؟ غنردو 3 للطرف الايمن غتولي غنبدلو الاشاره تولي ناقص 3. اذا 4 ناقص 3 كتساوي 1. الوغ في التالي راه لقينا اكس كا إيكغيك كا. اكس كا سي l'abscisse du point K et YK c'est l'ordonnée du point K. Alors K a pour coordonnée quoi? XK c'est 3, l'abscisse c'est 3 et l'ordonnée c'est 1. Voilà. Deuxième question, montrer que la pente de la droite AB est moins 1 sur 2 et en déduire l'équation réduite. بين أن ميل المستقيم AB هو العدد ناقص 1 على 2 واستنتج المعادلة المختصرة يعني ديال المستقيم AB. إذا حنا بغينا بعدا نبينوا بأن لا بونت ديال لا دغوات AB كتساوي ناقص 1 على 2. أولا ملي تعطي لكم شي سؤال هكذا، أولا كتب الصيغة ديال المعادلة المستقيم. نقولوا بأن بوزون نظر لا دغوات AB a pour équation y égale ax plus b. ولا بغيتو تكتبوا، ولا قال لكم الأستاذ mx plus b ماشي مشكل، كتبوا m و b أعداد حقيقية لا خلاف في هذا. A و B أعداد حقيقية. A هنا هو الميل هو لا بونت، B هو لوردوني à l'origine، M هو الميل، B هو الثاني لوردوني à l'origine. إذا شنو غنديرو؟ on va calculer la pente de la droite AB. كيفاش كنديرو؟ كنكالكولي une pente d'une droite à partir de 2 points. عندنا المستقيم AB، إذا كنحتاجو النقطتين A و B. هذا x A y A قلتها لكم قديروها في الوسخ x b y b. محتاجين حنا غير النقط A و B. pour le calcul de la pente اللي هو العدد A اللي مرتبط ب x، هذا هو لا بونت اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور. كناخذوا الاورتو بناقص الاورتو، النقطه الاولى ناقص، مثلا حنا نبداو بالنقطه B، غناخذوا لوردوني دي بوين B. الوغ غادي نديرو y b موان y A l'ordonnée du point B moins l'ordonnée du point A sur XB moins XA. هذه هي الطريقة. ومن بعد دابا التعويض. YB هو العدد 3، YA هو العدد 2، XB هو العدد 1، XA اللي هو 1 + 2 × 3 × 2 + 1 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 + 2 +
العدد واحد اللي هو ناقص دابا واحد ناقص واحد ناقص واحد. إذا 3 ناقص 2 كتعطينا 1. وفي المقام عندنا ناقص واحد ناقص واحد اللي هي ناقص 2. نطلعوا الناقص الفوق كتساوي ناقص واحد على 2. دائما كيكون عندكم ناقص في المقام بقى تطلعوا ناقص. إذا فوالا بينا بأن لا بون دو لا دغوات أ بي إيكال موان 1 سور 2. نقدروا نكتبوا في التالي ألوغ لا droite AB a pour équation y égale moins 1 sur 2 x plus b. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا نحسبوا l'ordonnée à l'origine اللي هو العدد b. calcul de l'ordonnée à l'origine de la droite AB. باش نحسبوا هاد العدد b راه هاد المعادله هاد ليكواسيون ديال لا droite AB والنقط A و B كينتهيو من المستقيم A B. إذا اش غنديرو؟ غادي ناخدو إحداثيات إما ديال النقطة A ولا ديال النقطة B نعوضو في المعادلة ديال المستقيم A B اللي هي Y كتساوي ناقص 1 على 2 X زائد B. باش نلقاو العدد B غنحيدو Y مثلا حنا نعوضو مثلا نديرو النقطة A مثلا. غادي نقولو on a le point A pour coordonnées 1 2 appartient كتنتمي للمستقيم AB بكل بساطة. الوغ غنكتبو غنجيو نقولو حنا غنعوضو في هاد المعادله ماشي في المعادله الاولى لا غنعوضو في المعادله اللي لقينا فيها لا بونط. الوغ y a يعني لوردوني دي بوين a ايكال موان 1 سور 2 x a بلس b. تقدروا تكتبوا مباشره تعوضوا y مثلا ديروه في بلاصتو مباشره y a شنو هو العدد 2. اذا كتساوي x a هو العدد واحد إذا ناقص 1 على 2 في مضروب في العدد واحد زائد b. إذا هاد ناقص 1 على 2 في 1 هي ناقص 1 على 2 نردوها للطرف الأيسر غنبدلو الإشارات ولي زائد 1 على 2. إذا 2 زائد 1 على 2 إذا b كتساوي 2 زائد 1 على 2. إذا b شحال كيساوي 2 في 2 هي 4 4 زائد 1 هي 5 إذا 5 على 2. إذا دابا سالينا المعادلة. إذا لا droite donc la droite AB a pour équation y égale la pente c'est déjà moins 1 sur 2 et l'ordonnée à l'origine هو 5 على 2. فوالا لقينا المعادلة أو حددنا المعادلة ديال المستقيم. une dernière vérification إلا مثلا شكيتوا بأنكم ربما غلطتوا مثلا حنا مثلا لا بونط راه قالوا لنا اصلا هي ناقص 1 على 2 لقيناها مزيان ولكن بالنسبه لوردوني الوريجين الا شكيتي تخليك الشك مربع موان 1 سور 2 اكس بلس 5 سور 2. الا شكيتي بان ربما غلطتي في لوردوني الوريجين غدير خذ لي مثلا النقطه حنا خدمنا بالنقطه ا خذ لي النقطه بي عوض لي في الطرف الايمن ديال المعادله اللي لقيتي مثلا ناخذوا الاوفسول ديال النقطه بي غنديروا موان 1 سور 2 غادي نعوضوا في هذه المعادله اللي لقينا في التالي غنحيدوا اكس نديروا في بلاصتو اكس بي يعني حنا نديروها بهذه الطريقه باش تبان لكم مزيان بلس 5 سور 2. غادي نحسبوا الا لقينا في التالي y بي لقينا العدد 3 راه مزيان من المعادله اللي لقينا صحيحه. الا ما لقيناش راه عرفنا بان عندنا الغلط. اذا هي موان 1 سور 2 غادي نحيدوا اكس بي نديروا في بلاصتو موان 1 بلس 5 سور 2. إذا موان 1 سور 2 فوا موان 1 هي 1 على 2 زائد 5 على 2 وسي فري عندنا نفس المقام 1 زائد 5 هي 6 6 على 2 هي 3 و3 هي إكغيك بي. إلا درتو التعويض مثلا غادي الشيء بقى ديروه في الوسخ. هاد الطريقة ديال التحقق غادي تشدو مثلا نقطة من هذاك المستقيم تعوضوا في المعادلة اللي لقيتو. إلا لقيتو مثلا في التالي هذاك الأورتو عرف بأن المعادلة اللي لقيتي صحيحة 100%. دوز للسؤال الآخر. السؤال الثاني montre que la droite delta d'équation y égale moins 1 sur 2 x est parallèle à la droite AB passant par le point H a pour coordonnées 4 1. بالنسبة لهذا السؤال أنا فهم لكم قال لك بين أن المستقيم دلتا ذي المعادلة y كتساوي ناقص 1 على 2 x زائد 3 يوازي المستقيم AB وذي والمار من النقطة H ذات الإحداثيات 4 1. وعندكم قد غلطوا في الفرنسي هاد باسون راه لا تعود على المستقيم ا بي راه هاد باسون كتعود على المستقيم دلتا. راه في اللغه الفرنسيه هاد باسون راه كتعني المستقيم دلتا باسون باغ لو بوين اش. راه ماشي كنهضروا على المستقيم ا بي تشوفوا ا بي تابعين ليه باسون تقولوا اصحاب لك راه باسون يعني المستقيم ا بي يمر من النقطه اش. اذا باش بقى تحضروا راسكم في هذا النوع ديال الاسئله. إذن باش نبينو حنا مستقيمين متوازيان
شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو مثلا حنا المستقيم دلتا عنده ليكواسيون ديالو y كتساوي ناقص 1 على 2 اكس زائد 3. راه لا دغوات ا بي شنو هي ليكواسيون؟ هي y كتساوي ناقص 1 على 2 اكس زائد 5 على 2. باش نبينو مستقيمان متوازيين يكفي اننا نبينو الميل كيساوي الميل. الميل ديال هذاك المستقيم الاول يساوي الميل ديال المستقيم الثاني. كنهضروا على لابوط او لو كوفيسيون ديريكتور، وباين عندهم نفس الميل اللي هو العدد ناقص 1 على 2. اذا شنو غادي نكتبوا في الجواب؟ غنذكروا بان الميل ديال المستقيم دلتا هو ناقص 1 على 2. La pente de la droite delta est moins 1 sur 2. La pente de la droite AB est moins 1 sur 2. Les droites delta et AB ont la même pente. Alors بمعنى المستقيمين دلتا و AB لهما نفس الميل، إذن المستقيمين دلتا و AB متوازيان. دلتا parallèle à la droite AB. بقى لينا خصنا نبينو بأن المستقيم دلتا يمر من النقطة H ذات الإحداثيات 4 1. خصنا نبينو بان النقطه اش كتنتمي للمستقيم دلتا، بمعنى المعادله ديال المستقيم دلتا هي هذه. اذا اش غنديرو؟ غنجيو نحسبوا في الطرف الايمن نديرو ناقص 1 على 2 اكس اش زائد 3. الى لقينا y اش بمعنى العدد واحد غنبينو بان النقطه اش كتنتمي للمستقيم دلتا بكل بساطه. قلنا moins 1 sur 2 اكس اش بلس 3. راه حنا بدينا غادي نعوضوا هنا اكس بالافصول ديال النقطه اش، ونشوفوا في التالي واش نوصلوا للأورطوب ديال النقطه اش. ناقص 1 على 2 اكس اش زائد 3 كتساوي ناقص 1 على 2 في 4 خدينا الافصول ديال النقطه اش زائد 3. ناقص 1 على 2 في 4 هي ناقص 4 على 2 اللي كتعطينا ناقص 2 زائد 3 كتعطينا العدد واحد، والعدد واحد صفري هو الأورطوب هو لوردوني دي بوان اش y اش. اذا ماذا نستنتج؟ إحداثيات النقطة اش تحقق لنا معادلة المستقيم دلتا، بما يعني أن النقطة اش تنتمي إلى المستقيم دلتا. Alors H a pour coordonnées 4 1 appartient à la droite delta. إذن المستقيمين دلتا و AB متوازيان، ودلتا كيمر من نقطة H لأن H كتنتمي للمستقيم دلتا. Donc la droite delta est parallèle à la droite AB passant par H a pour coordonnées 4 1. Quatrièmement, petit a, déterminer l'équation réduite de la droite D perpendiculaire à la droite AB en A a pour coordonnées 1 et 2. حدد المعادلة المختصرة للمستقيم D العمودي على المستقيم AB في النقطة A ذات الإحداثيات 1 2. ملي كذكروا لنا التعامد D perpendiculaire à la droite AB يعني المستقيم D عمودي على المستقيم AB. إذن إلا كان عندنا المستقيم دي المعادلة ديالو حنا ما عارفينش المعادلة ديال المستقيم دي، إذن الشكل غيكون عندها المعادلة ديال المستقيم دي غيكون هو y a كتساوي ax زائد b. المستقيم a b المعادلة ديالو هي هذه y كتساوي ناقص 1 على 2 x زائد 5 على 2. ملي كيكون عندنا كونديسيون ديال التعامد ديال لورتوغوناليتي شنو؟ راه الميل ديال لا دغوات الاولى مثلا الميل ديال لا دغوات دي اللي هو العدد a مضروب في الميل ديال لا دغوات ا بي اللي هي ناقص 1 على 2 غيعطينا ناقص 1. جداء الميلين يعني لو برودوي دي دو بونت، لا بونت ديال لا دغوات دي اي لا بونت دو لا دغوات ا بي غيعطينا ناقص 1. اذا اول حاجه حنا ما عارفينش ليكواسيون ريدويت دو لا دغوات دي الصيغه او الطريقه ديال الجواب في الامتحانات او في الفروض. ما عارف انت ليكواسيون دو لا ريدوي دو لا دغوات دي دير ناضع بوزو راه هي بالعربيه ناضع دي ا بور ايكواسيون y ايغال ا اكس بلس بي بكل بساطه. عاد دابا حنا ذكروا لينا هنا التعامد لا كونديسيون دورتوغوناليتي. اذا نذكر قول اون دي اي بيربونديكولير على دغوات ا بي بالرموز دير لا دغوات دي اونتر بارونتيز الرمز ديال التعامد المستقيم A B غتاخد لا بونت دو لا دغوات دي اللي هو العدد A فوا لا بونت دو لا دغوات A B هو العدد ناقص 1 على 2. ديروا بين الأقواس عدد سالب كتساوي لنا ناقص 1، ومن بعد كمل A في ناقص 1 على 2 اللي هي ناقص A على 2 اللي كتساوي لنا كتساوي ناقص باردون ندير لكم هنا في الطرف
ندير هنايا ندير A فوا موان 1 سور 2 إيكال à موان 1. إذا موا A سور 2 إيكال à موان 1. حنا عندنا ناقص A مقسومة على العدد اثنان، نضربو طرفي المتساوية في العدد اثنان. إذا ناقص A كتساوي ناقص اثنان. إذا عندنا ناقص A هنا كنقلبو على A، إذا A كيساوي جوج. إذا بكل بساطة العدد I كيساوي جوج، ومن بعد نجيو حنا نكتبو هنايا ألوغ لا دغوات دي أ بور إيكواسيون إيكغيك. راه لقينا العدد أ اللي هو لا بونت. إذا العدد أ شحال كيساوي؟ اثنان. إذا اثنان إكس زائد بي. ودابا شنو خصنا؟ خصنا نحسبو، بقى لينا نحسبو العدد بي اللي هو لوردوني أ لوريجين. كيفاش غادي نحسبوه؟ بكل بساطة قالوا لينا في التمرين déterminer l'équation réduite de la droite D perpendiculaire à la droite AB en A A pour coordonnées واحد. بمعنى المستقيم دي عمودي على المستقيم AB في النقطة A. يعني هذا المستقيم دي يمر من النقطة A. Ça veut dire A appartient à la droite D. غنكتبو حنايا قلنا غادي نستعملوا إحداثية النقطة A، نعوضوا في المعادلة ديال المستقيم دي باش نلقاو العدد بي. بكل بساطة غنقولوا A appartient، حنا نديرو حتى الإحداثيات A pour coordonnées 1 2 appartient à la droite D. alors إذن alors YA égale 2XA plus B. YA شنو هو؟ هو العدد اثنان. XA هو العدد واحد. alors اثنان في واحد زائد B. اثنان في واحد هي اثنان. اثنان غنردوها للطرف الايسر غتولي اثنان ناقص اثنان، وغنكتبوها حنا كاع غتولي ناقص اثنان. اذا اثنان ناقص اثنان، اذا بي كتساوي صفر. اذا الا كان بي كيساوي صفر، اذا في التالي غنكتبو دونك لا دغوات دي ا بور ايكواسيون y ايكال 2x. راه بي كيساوي صفر، عندكم بقات ديروا زائد صفر، غادي راه ماشي هذا ماشي مات صافي. y ايكال 2x. بغينا نديرو التاكد واش بصح المعادله ديال المستقيم دي هي y كتساوي 2x. قلنا المستقيم دي يمر من النقطه ذات الاحداثيات واحد جوج. عوض x بجوج بواحد، راه الاصول هو واحد. اثنان في واحد هي اثنان. سي فري، لقينا جوج اللي هي y ديال a. On déduit que la droite D est la médiatrice du segment KB. استنتج أن المستقيم D هو واسط القطعة KB. عندنا القطعة KB هي هذه لو سيغمون KB، وعندنا النقطة A هي منتصف القطعة KB. عندنا المستقيم D عمودي على المستقيم AB ويمر من النقطة A. إذا ها هو المستقيم D هو هذا. المستقيم دي عمودي على المستقيم AB، يعني أن المستقيم دي عمودي على المستقيم KB بكل بساطة. يعني إذا كان دي عمودي على المستقيم AB وعندنا النقطة K كتنتمي إلى المستقيم AB، إذا المستقيم دي عمودي على المستقيم KB بكل بساطة. وعندنا المستقيم دي يمر من النقطة A اللي هي منتصف ديال القطعة KB. إذا المستقيم دي هو واسط القطعة KB. راه ميدياتريس شنو إيميدياتريس؟ إيميدياتريس هو مستقيم يمر من منتصف قطعة ولكن عمودي على تلك القطعة في المنتصف. إذا المستقيم عمودي على KB وكيمر من المنتصف ديال KB من النقطة A. إذا المستقيم دي هو لا ميدياتريس دو سيغمون KB بكل بساطة. إذا قلنا لا دغوات دي est perpendiculaire à la droite AB et le point K appartient à la droite AB, alors la droite D est perpendiculaire. نعاود لكم الشكل هنا باش تبان لكم مزيان. النقطة المنتصف وعندنا المستقيم دي هو هذا. قلنا K كتنتمي لا دغوات AB، إذا المستقيم دي عمودي على المستقيم دي عمودي على المستقيم KB. قلنا لا دغوات دي باس بار لو بوين A ميليو دي سيغمون KB. عندنا المستقيم دي يمر من النقطة A منتصف القطعة KB. alors la droite D est la médiatrice du segment KB.